الخارطة تنبئنا بالكثير. لو أن أوكرانيا على سبيل المثال كانت محاطة بالجبال من كل ناحية لتغير وضعها الجيوسياسي ولا أصبحت بشكل تام ملحقة بروسيا منذ القدم وانتهى هذا الموضوع. لكن حالة الانفتاح هذه الجغرافية على بولندا ثم من بولندا على أوروبا يمكن هو الذي جعل من أوكرانيا حالة انتقال، لأن أوكرانيا في بعض الأحيان غربها يطمح أن يكون غربيا أي مع الغرب، وشرقها جزء لا يتجزأ من روسيا، وبالتالي تبقى هي منطقة صراع ومنطقة توتر. وإذا استطاعت روسيا أن تحكم السيطرة على أوكرانيا فإنها قد أعادت بناء تخيلها لكيانها الاستراتيجي المتماسك الذي يضم بالإضافة إلى روسيا يضم أوكرانيا وبيلاروسيا، وهكذا تقف على الحدود الحقيقية مع الغرب اللي هي بولندا، والتي كانت في كثير من الأحيان نقاط صدام طبعا عبر الحروب السابقة. ولكن هنا تستطيع روسيا أن تنظر إلى نفسها مرة ثانية وتقول أنا دولة واحدة متماسكة قادرة على حماية نفسي من أي غزو خارجي، ثم تطالب بأن ترتقي بموازين قوتها وأن ترتقي بدورها بما يوائم موازين قوتها باتجاه الجلوس وجها إلى وجه ورأسا مقابل رأس مع الولايات المتحدة الأمريكية ومع الصين ومع الأقطاب الدولية. من هنا أقول مرة أخرى بأن أوكرانيا استخدمت من قبل الغرب الذي تخلى عنها في لحظة الشدة. ولذلك عندما ننظر إلى تصريحات الرئيس الأوكراني سيلينسكي فلاديمير سيلينسكي الذي بدأ يتكلم عن أنه اتصل بقادة أوروبا جميعا وقال لهم هل ستضمون إلى الناتو أم لا؟ قال كلهم جبنوا ولم يردوا علي بأي رد إيجابي. طبعا هذا شيء طبيعي، لأن موازين القوة ليست مبنية على العلاقات الإنسانية، ليست مبنية على الوعود في الغرف المغلقة، ليست مبنية على معايير إنسانية أو معايير أخلاقية، هي مبنية على موازين قوة صلبة، أحيانا متوحشة، أحيانا جافة لدرجة ليس فيها من الأخلاق شيء وليس فيها من الوفاء بالوعد شيء. الأرض هي التي تحدد الجغرافيا والتاريخ والمصالح والموازين، هي التي تحدد تصرفات القادة في النظم الناضجة.